الرب نوري وخلاصي ممن أخاف، الرب حصن حياتي ممن أجزأ. عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي، مضايقي وأعدائي عصروا وسقطوا. إن يحاربني جيش فلن يخاف قلبي، وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن. واحدة سألت من الرب وإياها ألتمس، أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي، لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس، لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي. سترني بستر مظلته وعلى صخرة رفعني، والآن هو ذا قد رفع رأسي على أعدائي. طفت وذبحت في مظلته ذبيحة التهليل، أسبح وأرتل للرب. استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك، ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي. طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمس، لا تحجب وجهك عني ولا تنبذ بغضب عن عبدك. قل لي معينا لا تخزني ولا ترفضني يا الله مخلصي، فإن أبي وأمي قد تركاني، وأما الرب فقبلني. علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل مستقيم من أجل أعدائي، لا تسلمني إلى أيدي مضايقي، لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلمان. وأنا أؤمن إني أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء. انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك، وانتظر الرب. لأن نفسي عطشت إليك، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة، شفتاي تسبحانك
لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه الابتهاج. نبارك اسمك يا رب، كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار، كنت أرتل لك لأنك صرت لي عونا، وبظل جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضلتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض، ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. يتراءف الله علينا ويباركنا، وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب كلها، لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله. فلتخشاه جميعا أقطار الأرض. ألليلويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني، ليخزى وليخجل طالبو نفسي، وليرتدوا إلى خلف، ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعما نعما، وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك، وليكون في كل حين محبو خلاصك، فليتعظم الرام. وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطئ. هللويا. سبحوا الرب أيها الفتيان،
سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبد، من مشارق الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب. الرب عال على كل الأمم، فوق السماوات مجده، من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي، الناظر إلى المتواضعين في السماء وعلى الأرض، المقيم المسكين من التراب، الرافع البائس من المزبلة، لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذي يجعل العاقر ساكنا في بيت أمي أولاد فارحا. هللويا. يا رب اسمع صلاتي، أنصت إلى طلبتي بحقك، استجبتين يصنعون إرادتك. يا رب افتح شفتي ولينطق فمي بتسبيحتك. المجد لك يا محب البشر. طوباهم الذين بلا عيب في الطريق، السالكون في ناموس الرب. طوباهم الذين يحفظون شهادته، ومن كل قلوبهم يطلبونه، لأن صانع الإسم لم يهو أن يسلكوا في سبله. أنت أمرت أن تحفظ وصاياك جدا، فيا ليت تركي تستقيم في حفظ حقوقك، حينئذ لا أخزى إذا تطلعت إلى جميع وصاياك. أشكرك يا رب باستقامة قلبي إذا عرفت أحكام عدلك. حقوقك أحفظ فلا ترفضني إلى الغاية. بحفظه أقوالك، من كل قلبي طلبتك فلا تبعدني عن وصاياك. أخفيت أقوالك في قلبي لكي لا أخطئ إليك. مبارك أنت يا رب، علمني حقوقك. بشفتي أخبرت بكل أحكام فمك، وفرحت بطريق شهادتك كما بكل غنى. في وصاياك أتأمل وأتفهم في طرقك،
بفرائضك ألهج ولا أنسى كلامك. هللويا. كافئ عبدك فأحيا وأحفظ أقوالك، اكشف عن عيني فابصروا عجائب ناموسك. غريب أنا في الأرض فلا تخفي عني وصاياك، اشتاقت نفسي إلى اشتهائي أحكامك في كل حين. إنك انتهرت المتكبرين الملاعين الذين حادوا عن وصاياك، انزع عني العار والخزي فإني لشهادتك ابتغيت. جلس الرؤساء وتقاولوا علي، أما عبدك فكان يهتم بحقوقك لأن شهاداتك هي درسي وحقوقك هي مشورتي. المجد لك يا محب البشر. لصقت بالتراب نفسي فأحيني ككلمتك، أخبرت بتركك فاستجب لي، علمني حقوقك وطريق عدلك فهمني. فألهبوا في عجائبك، ذبلت نفسي من الحزن فثبتني في أقوالك. طريق الظلم أبعد عني وبناموسك ارحمني، إني اخترت طريق الحق وأحكامك لم أنسى. لصقت بشهادتك يا رب فلا تخزني، في طريق وصاياك سعيت عندما وسعت قلبي. المجد لك يا محب البشر. دع لي يا رب ناموسا في طريق حقوقك فأتبعه كل حين. فهمني فأبحث عن ناموسك وأحفظه بكل قلبي، اهدني في سبيل وصاياك فإني إياها هويت. أمل قلبي إلى شهادتك لا إلى الظلم، أردد عيني لئلا تعاين الأباطيل، وفي سبلك أحيني. ثبت قولك لعبدك في خوفك، وانزع عني العار الذي حذرت منه، فإن أحكامك حلوة، قد اشتهيت وصاياك فأحيني بعدلك. المجد لك يا محب البشر. لتأتي علي رحمتك يا رب
وخلاصك كقولك، فأجيب معايري بكلمة لأني اتكلت على أقوالك. لا تنزع من فمي قول الحق لأني توكلت على أحكامك، وأحفظ شريعتك في كل حين وإلى الأبد وإلى مدى الدهر. كنت أسلك في السعة لأني لوصاياك ابتغيت، وتكلمت بشهادتك قدام الملوك ولم أغزى، ولهجت بوصاياك التي أحببتها جدا، ورفعت يدي إلى وصاياك التي وددتها جدا، وتأملت فرائضا. كلامك الذي جعلتني عليه أتكل، هذا الذي عزاني في مزلتي، لأن قولك أحياني أن المتكبرين تجاوزوا الناموس إلى الغاية، أما أنا فعن ناموسك لم أمل. تذكرت أحكامك يا رب منذ الدهر فتعزيت، الكآبة ملكتني من أجل الخطى الذين تركوا ناموسك، حقوقك كانت لي مزامير في موضع غربتي، ذكرت في الليل اسمك يا رب وحفظت شريعتك، هذا صار لي لأني طلبت حقوقك. نصيبي أنت يا رب، فقلت أن أحفظ وصاياك، تراضيت وجهك بكل قلبي فارحمني كقولك. تفكرت في طرقك فرددت قدمي إلى شهادتك، أسرعت ولم أتوانى عن حفظ وصاياك، ربطات الخطاط التفتت علي، أما شريعتك فلم أنساها. في نصف الليل نهضت لأشكرك على أحكام عدلك، شريك أنا لكل الذين يخافونك وللحافظين وصاياك. من رحمتك يا رب امتلأت الأرض، فعلمني عدلا. خيرا صنعت مع عبدك يا رب حسب قولك، صلاحا وأدبا ومعرفة علمني، لأني قد صدقت وصاياك
قبل أن أزلل أنا تكسلت، والآن حفظت كلامك. صالح أنت يا رب فبصلاحك علمني حقوقك. قصر علي ظلم المتكبرين، وأنا بكل قلبي أبحث عن وصاياك. تجبنا مثل اللبن قلوبهم، وأنا لهجت بناموسك. خير لي أنك أذللتني حتى أتعلم حقوقك. ناموس فمك خير لي من ألوف ذهب وفضة. أولاك يا محب البشر، يداك صنعتان وجبلتان، فهمني فأتعلم وصاياك. الذين يخافونك يبصرونني ويفرحون لأني بكلامك وثقت. قد علمت يا رب أن أحكامك عادلة وبحق أذللتني، فلتأتي علي رحمتك فلتعزيني. نظير قولك لعبدك لتأتيني رأفتك فأحيا، لأن ناموسك هو درسي. فليخزى المتكبرون لأنهم خالفوا الشرع، علي ظلمان وأنا كنت مسابرا على وصاياك. ليرجع إلي الذين يتقونك ويعرفون عجائبك، وليصر قلبي بلعيب في عدلك لكي لا أغزى. المجد لك يا محب البشر. طاقت نفسي إلى خلاصك وعلى كلامك توكلت. كلت عيناي من النظر إلى أقوالك قائلتين، متى تعزيني؟ صرت مثل زك في جليد، ولحقوقك لم أنسى. كم هي أيام عبدك؟ متى تجري لي حكما على الذين يضطهدونني؟ تكلم معي مخالف الناموس بكلام هزيان، ولكن ليس كناموسك يا رب، لأن كل وصاياك هي حق. وبظلمي طردوني فأعني، كادوا يفنونني من الأرض. أما أنا فلم أترك وصاياك، حسب رحمتك أحيني فأحفظ شهادات فمك. Oh.
حجتك دائما في السماوات إلى الأبد وإلى جيل فجيل. حقك أسست الأرض فهي ثابتة بأمرك، والنهار أيضا ثابت لأن كل الأشياء متعبدة لك. ولو لم تكن شريعتك تلاوتي لهلكت حينئذ في مذلتي، إلى الظهر لا أنسى وصاياك لأنك بها أحييتني يا رب. لك أنا فخلصني يا رب، لأن وصاياك طلبت إياي أنتظر الخطى ليهلكوني. ولشهادتك فهمت لكل تمام رأيت منتهى، أما وصاياك فواسعة جدا. فهو طول النهار تلاوتي، علمتني وصاياك أفضل من أعدائي لأنها ثابتة إلى الأبد أكثر من الذين يعلمونني. فهمت لأن شهاداتك هي درسي أكثر من الشيوخ، فهمت لأني طلبت وصاياك من كل طريق خبيث منعت رجلي لكي أحفظ كلامك عن أحكامك. لم أحد لأنك وضعت لي ناموسا، أن كلماتك حلوة في حلقي أفضل من العسل والشهد في فمي. من وصاياك تفطنت لهذا أبغضت كل طرق الظلم لأنك وضعت لي ناموسا. ونور لسبيلي حلفت فأقمت على حفظ أحكام عدلك. تزللت جدا إلى الغاية يا رب أحيني كقولك، تعهدات فمي باركها يا رب. وأحكامك علمني نفسي في يدك كل حين، وناموسك لم أنسى أخفى لي الخطاط فخان، ولم أضل عن وصاياك. ورثت شهاداتك إلى الأبد لأنها بهجة قلبي، عطفت قلبي لأصنع براك إلى الأبد من أجلي
المكافآت. ولناموسك أحببت، لأنك أنت معيني وناصري، وعلى كلامك توكلت. ابعدوا عني أيها الأشرار، فأفحصوا عن وصايا إلهي. عضدني حسب قولك فأحيا، ولا تخيبوا رجائي. أعني فأخلص وأدرس في وصاياك كل حين. رزلت سائر الذين حادوا عن وصاياك، لأن فكرهم ظلم عصاة حسب سائر خطاة الأرض. فلهذا أحببت شهادتك في كل حين. سمروا خوفك في لحمي، لأني من أحكامك جازعت. المجد لك يا محب البشر. قد أجريت حكما وعدلا، فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني. كل عبدك كفيلا في الخير، لئلا يجوزوا علي المتكبرون. عيناي قد زبلتا من انتظاري خلاصك وقول عدلك. اصنع مع عبدك حساب رحمتك وحقوقك. علمني عبدك أنا، فهمني فأعرف شهادتك. إنه وقت يعمل فيه للرب، لأنهم قد نقضوا ناموسك. لأجل هذا أحببت وصاياك أفضل من الذهب والجوهر. لأجل هذا بإزاء كل وصاياك تقدمت، وكل طريق ظلم أبغضت. عجيبة هي شهادتك، لذلك حفظتها نفسي. إعلان أقوالك ينير لي، ويفهم الأطفال الصغار. فتحت فمي واكتسبت لي روحك، لأني لوصاياك اشتقت. انظر إلي وارحمني كرحمتك للذين يحبون اسمك. قوم خطواتك قولك، فلا يتسلطوا علي أي اسم. أنقذني من ظلم الناس، فأحفظوا وصاياك. أضيء بوجهك على عبدك، وعلمني حقوقك. غاصة عيناي في مجاري المياه،
لأنهم لم يحفظوا ناموسا. وقضاؤك مستقيم، أوصيت كثيرا بالعدل والحق للذين هم شهادتك. غيرة بيتك أكلتني لأن أعدائي نسوا وصاياك، ممحصوا قولك جدا وعبدك أحبه. صغير أنا ومرزول وحقوقك لم أنسى، عدلك حق هو إلى الأبد، وكلامك حق هو ضيق وشدة أدركاني، ووصاياك هي درسي، عادلة هي شهادتك إلى الأبد. فهمني فأحيا. صرخت من كل قلبي فاستجب لي يا رب، إني أبتغي حقوقك. صرخت إليك فخلصني لأحفظ شهادتك. تقدمت قبل الصبح وصرخت، وعلى كلامك توكلت. سبقت عيناي وقت السحر لألهج في جميع أقوالك، فأسمع صوتي يا رب كرحمتك، وبحسب أحكامك أحيني. أقترب بالإسم للذين يطردونني، وعن ناموسا ابتعدوا. قريب أنت يا رب وكل وصاياك حق هي، منذ البدء عرفت من شهادتك أنك إلى الدهر أسستها. انظر إلى مذلتي وانقذني، فإني لم أنسى ناموسك. احكم لي في دعواي ونجني، من أجل كلامك أحيني. بعيد هو الخلاص عن الخطى، لأنهم لم يطلبوا حقوقك. رأفتك كثيرة جدا يا رب، حسب أحكامك أحيني. كثيرون هم الذين يضطهدونني ويحزنونني، وعن شهادتك لم أجنح. رأيت الذين لا يفهمون فاكتئبت، لأنهم لأقوالك لم يحفظوا. انظر يا رب فإني أحببت وصاياك، وبرحمتك يا رب أحيني. بدء كلامك حق وإلى الأبد، كل أحكامي عدلك. المجد لك يا
الرؤساء اضطهدوني بلا سبب، ومن أقوالك جزعا قلبي. أبتهج أنا بكلامك كمن وجد غنائم كثيرة. أبغضت الظلم ورزلته، أما ناموسك فأحببته. سبع مرات في النهار سبحتك على أحكام عدلك، فليكن سلام عظيم للذين يحبون اسمك وليس لهم شك. توقعت خلاصك يا رب ووصاياك حفظتها، حفظت نفسي شهادتك، حفظت وصاياك وشهادتك وكل تركي أمامك يا رب. المجد لك يا محب البشر. فليد توسلي قدامك يا رب كقولك فهمني، فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب. ككلمتك أحيني، تفيض شفتاي الصبح إذ ما علمتني حقوقك. لساني يجيب بأقوالك لأن جميع وصاياك عادلة. لتكون يدك لخلاصي لأني اشتهيت وصاياك، اشتقت إلى خلاصك يا رب. وناموسك هو تلاوتي، تحيا نفسي وتسبحك، وأحكامك تعينني. ضللت مثل الخروف الضال، فاطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنسى. اللهم باسمك خلصني وبقوتك احكم لي. استمع يا الله صلاتي وانصت الى كلام فمي، فان الغرباء قد قاموا علي، والأقوياء طلبوا نفسي، فلم يجعلوا الله أمامهم. هوذا الله عوني والرب ناصر نفسي، يرد الشرور على أعدائي. بحقك أستأصلهم فأسبحوا لك طائعا، وأعترف لإسمك يا رب فإنه صالح. لأنك من جميع الشدائد نجيتني، وبأعدائي نظرت عيناي. فإنه عليك توكلت.
ذات نفسي وبظل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم. أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي أرسل من السماء فخلصني وجعل العار على الذين يطؤونني. أرسل الله رحمته وحقه وخلص نفسي من بين الأجبال إذ نمت مضطربا. أسنان أبناء البشر سلاح وسهام ولسانهم سيف مرهف. اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. نصبوا لرجلي فخاخا وأحنوا نفسي حفروا قدام وجهي حفرة فسقطوا فيها. مستعد قلبي يا الله مستعد قلبي. أسبح وأرتل في تمجيدي. استيقظ يا نفسي استيقظ أيها المزمار والكسار. أنا أستيقظ مبكرا أعترف لك في الشعوب يا رب وأرتل لك في الأمم. لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات وإلى السحاب عدلك. اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. استمع يا الله طلبتي وإصغي إلى صلاتي. من أقاصي الأرض صرخت إليك عندما ضجر قلبي. على الصخرة رفعتني وأرشدتني صرت رجائي وبرجا حصينا في وجه العدو. فأسكن في مسكنك إلى الظهر وأستظل بستري جناحيك. لأنك أنت يا الله استمعت صلواتي. أعطيت ميراثا لخائفي اسمك. تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنينه. إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد قدام الله. رحمتك وحقك يحفظانه. هكذا أرتل لاسمك إلى ظهر الدهور لآفي نزوري يوما فيوما. إذا عطشت إليك نفسي
يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه الابتهاج. نبارك اسمك، كنت أذكرك على فراشي، وفي أوقات الأسحار كنت أردد لك، لأنك صرت لي عونا، وبذل جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك، ويمينك عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. ليتراءف الله علينا ويباركنا، وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرف في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب كلها، لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة، وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمارتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله، فلتخشاه جميع أقطار الأرض. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني، ليخزى وليخجل طالب نفسي، وليرتدوا إلى خلف، ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعما نعما.
وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك، وليكن في كل حين محبو خلاصك، فليتعظم الرام. وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطئ. مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان، تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرام. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا، واليمامة عشا لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوام، ملكي وإلهي، طوبى لكل السكان في بيتك يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في واد البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضع النام. يسيرون من قوة إلى قوة، يتجلى إله الآلهة في صيونا. أيها الرب إله القوات، استمع لصلاتي، أنصت يا إله يعقوب، وانظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديار خير من ألاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل.